نبدا انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ما قلت لكم في الاول. Maintenant, Inch'Allah, l'examen 2011, l'exercice 1 ديال équation et inéquation. على بركة الله. نحلوا على بعد 5 دقائق إن شاء الله. Donc, équation deuxième degré, l'inconnu هو t, قالوا نعطي la solution في r. رد البال في r يعني واخا تلقى t positif ou négatif باش تزوق تعطي la solution. Alors, bien sûr, qu'est-ce qu'on fait normalement على زلنا on calcule delta. دلتا سي بي كاري ما تنساوش الله يرضي عليكم الا كانت بي سالبه عملوا بين قوسين او كاري باش دماغك يعيق ان هاد الموا راه غيطير مع الكاري موان 4 فوا ا اللي هو 1 فوا سي اللي هي 2 دونك سا دون 9 موان 8 سي 1 1 et les strictement positif donc on a deux solutions c'est T1 et T2 alors T1 c'est quoi c'est moins B B اصلا هي moins 3 donc c'est 3 moins la racine de delta il est moins 1 sur 2 fois A, il donne 2 fois 1, c'est 2. 3 moins 1, c'est 2. 2 sur 2, c'est 1. Et ici, moins B plus la racine de delta sur 2A, donc 4 sur 2, c'est 2. Et donc, maintenant, S, les solutions, il y a 1 et 2. Donc, on aujourd'hui à la première question. Nous allons la deuxième question. On va en déduire. La deuxième question A, en déduire. Alors, donc 0 plus l'infini, est-ce que 0 plus l'infini, on a ln de x. Alors, ln de x, c'est du carré, moins 3 ln de x plus 2 égale à 0. Bien sûr, on a x doit être strictement positif, la hache ln hada. Et donc, bien sûr, on a solution entre le 0 plus l'infini qui est maintenant. Il a قارنتو هذه مع هذه tout simplement ان شاء الله لاحظوا ان بلاصه تي وضعوا لنا الان دو اكس دونك هنا شفنا شنو نقول لهم اون بوز تي غتعوض الان دو اكس مومونطانيمون يعني مؤقتا غتولي عندي تي كاري موان 3 تي بلس 2 égale à 0 وغنقول لهم d'après la première question d'après la question 1 t égale 1 ou t égale à 2. Donc, équivalent على أن لحقاش t عوضات ln de x ملي كنقول t كتساوي إذا كنقول ln de x كيساوي 1 و ln de x كيساوي 2. وهنا بيان سور معروف واش غادي نديرو يا إما تخلي ln de x ندخل ln ديال اكسبو ديال 1 يا إما تدخل اكسبو هنا وتدخل اكسبو هنا دونك كل واحد واش كيدير طريقتين جوجهم صحاح دونك ln de x égale ln de e. هنايا استغلينا ان ان هي ال ديال او حطيناها مباشره هنايا ال ديال اكس غنخليها وهنا غنستعمل ال ديال اكسبو ديال 2 لا شوز اللي غتسمح لي دابا نقول دونك اكس ايغال اكسبو دو 1 ولا اكسبو تو سامبلومون وهنايا بيان سور اكس ايغال e carré bien sûr les deux solutions elles respectent la condition donc s ديال l'équation الثانيه هي e et e carré. بهذا الشكل غنكونوا جاوبنا على لا دوزيام ايكواسيون. نمشيو لبي عازلين بي عاطينا واحد لينيكواسيون. شنو هي لينيكواسيون؟ ln ديال اكس كامله او كاري موان 3 ln ديال اكس بلس 2 بغاو نلعب اسيدي هادشي حتى كيكون انفيريور ستريكتومون ا 0 دونك ما كايناش نعذب راسي نعاود التمرين من الاول غادي نقول تو سامبلومون d'après 1, la question 1 et la question 2a. هذه كي كتعادل في اكسبو في اكسبو كاري دونك مباشره غادي نجي غنستغل نتائج الاسئله السابقه وغنوضع لو طابلو دو سين لحقاش هذه انيكواسيون وباش نجاوب عليها نورمالمون من الاحسن نستعمل طابلو دو سين دونك ln دو اكس كامله او كاري موان 3 ln دو اكس بلس 2 عندنا سي اكس بيان سور من 0 لبلس لانفيني لحقاش الالين هذا الحلول اللي عندي او وعندي او كاري دونك هنايا كنعادل وهنا كنعادل دابخي باش شفنا في ليكواسيون هذه الدوزيام دوغري بينات هاد الجوج غادي نعملو لها سي اش غادي نعملو لو سين اوبوزي دو ا اي بوزيتيف دونك غيكون عندي موان وهنا غيكون عندي بلس دونك دو سيت فاسون وضعت لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد ليكواسيون. حنا باغيين انت كتكون انفيريور ستريكتومون ا 0 دونك غنقلب على لو موان فين كاين لو موان elle est là. Donc, quand tu as des résultats négatifs lorsque x joue entre expo
et x au carré. Donc, on a tout simplement S égale E ou E carré. Bien sûr, strictement, l'intervalle va être ouvert. Quand on a ouïga, quand on se dit que l'intervalle, كنظن زعما ان هذا الشيء ولا بالنسبه لكم واضح وبين وضوح الشمس. داكوغ؟ دونك بالنسبه لنا هذا الشيء شي حاجه اللي هي عاديه جدا. الله يرحمكم ما تهملوش لي زيكواسيون زينيكواسيون غتقدروا تلقاو فيها نقيطه ونص ولا جوج نقيطات ان نو با راتي بيان سور. دونك دابا نعم سيدي. Mesdames et messieurs, attachez vos ceintures, on va décoller vers l'exercice 2 qui nous intéresse. L'exercice 2 nous intéresse, donc ردوا معايا البالمزيان الله يرضي على وليداتي باش تفهموا les astuces اللي كنديروا باش كنجاوبوا على ان exercice اللي فيه نعم سيدي une suite liée à une fonction. Alors, c'est l'exercice 2. على بركة الله. L'exercice 2. عندنا نعم سيدي واحد لا فونكسيون ردوا معايا البال مزيان ودابا كنتمنى لا كونسونطراسيون توتال اش دو اكس شنو هي نعم سيدي اكس موان ln دو اكس دو بلس قالوا لي نعم سيدي على انها ديفيني سور ان او دونك هاد اش ديفيني سور كيل انترفال سور لانترفال 1 expo يعني من واحد حتى ل بيان سور الا بغينا ندويو على لا دومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون راه باينه بيان سور على الاكس دونك راه تكون 0 بلس لانفيني خداو واحد لا بارتي واحد المونسو من المجال 0 بلس لانفيني هو فين بغاو يخدموا لحقاش هذا المونسو هو اللي كيهمنا في لا سويت تبع معايا فين مزيان لا بروميير كيسيون هاد لي كيسيون اللي كطرحوا على هاد لا فونكسيون اللي كتكون تابعها سويت سو سون دي كيسيون اللي كينفعوا في لا سويت رد معايا البال مزيان هاد لي كيسيون ديال لا فونكسيون ce sont des questions خاصك تجاوب عليهم correctement باش تقدر تحل les problèmes ديال la suite numérique qui est liée à cette fonction pour que ça soit clair. Alors سمحوا لي je vais désactiver ça. Alors سمحوا لي واحد دقيقة نحيد غير اللهجة ديالي هنا. Alors, la première question, calculer H'. Alors, on va calculer H' d'une façon normale ou عادية كيف ما كتعرفوا. H' de x égale x moins ln de x كاملة prime. شوية عليا بيناتهم الموان إذا كل وحدة بوحدة. x prime moins ln de x حتى هي prime. واخا x prime égale quoi 1 ln de x prime égale quoi هادشي ولا معروف 1 sur x. D'accord مزيان قالوا لي ايتيدي لو سين لحد الان باقي لو سين ما واضحش من الاحسن ما فيها باس نمشي نوحد المقام الموحد هو اكس وهنا عندنا عام سيدي اكس موان زان دونك اش بريم هاني حسبتها هي اكس موان زان سور اكس دونك اش بريم دو اكس ايغال اكس موان زان سور اكس هاني حسبت لهم اش بريم مزيان نكادري كاع اي حاجه باغيناهم نسولوا عليها حسبها وكادريهم باش هو صحيح يمشي وتبان لي انك راه دابا تيشغل واخا شنو هي من بعد puis étudier son signe sur l'intervalle 1e. Alors, إذا تأملنا بشكل بسيط هاد اش بي فيها بسط وفيها مقام. هاد المقام خلاص راه كينتمي ل 1e. إذا المقام اللي عند التحت بوزيتيف دونك نقول لهم on a x appartient à l'intervalle 1e. Donc x التحتاني كيفاش داير elle est positive. طيب donc qui va définir le signe c'est x moins 1. وتقدر هنا تقدر تبين لهم على اكس موان زان الي بوزيتيف هنا دونك هنا عندك بزاف ديال الطرق باش تبين لنا ان اكس موان زان الي بوزيتيف في هذا الانترفال سواء ماشي سوقي تقدر تمشي ومن حقك تقول لهم بلاتي هاد اكس موان زان اللي حنا عندنا الشباب راها كتنعدل بواحد بيان سور بخوميي دوغري ما خاصكش توحل فيها الي بوزيتيف ايسي الي نيجاتيف ايسي بيان سور واش القاعده خدمت بها دابا بخوميي دوغري نعادل في عدد على اليمين فاش مضروبه اكس بلس هو كيكون هنا على اليسار هنا موان دابا الا تاملتي معايا شي شويه حنا اون ترافاي في كاين انترفال اون ترافاي في الانترفال 1 او دونك سا تو فوا كلير ان في هذا الانترفال هاد اكس موان 1 الي بوزيتيف دونك هنا اش غادي نقول لهم اون ا x moins 1 elle est supérieure ou égale 0 pour tout
x appartient à l'intervalle ديالنا 1 e. Donc هذا شكل او نوع من التعبير على ان x moins 1 elle est positive في الانترفال ديالنا. Mais bien sûr حطيت لهم لو طابلو سي ديال x moins 1 واي واحد غيلاحظ ان في 1 e elle est positive. داكوغ كاين اللي غادي يمشي يدير واخا تبع معايا كي غيقول ان x appartient à l'intervalle 1 e ومن حقه حتى هي كتبقى فالابل باسكو سي لا لوجيك. اش كتعني هذا الوليدات؟ كتعني ان x راه نعم سيدي محصور ما بين واحد و او. داكوغ زيد نعم سيدي كي اللي غيدير الطريقه تينقبولها. اذا x moins 1 غتكون محصوره ما بين x au moins 1 وما بين 1 moins 1 سي زيرو. ها نتوما عارفين لاحظتوا ان x moins 1 elle est positive حيت محصوره ما بين 0 و x au moins 1 دونك سي بوزيتيف. دونك سوا درتي هذه سوا درتي هذه الطريقه المهم كتب المصحح واحد الحاجه اللي هي لوجيك اللي غيشوفها ويامن بها. دونك لو سين ديال اش بريم سا سو فوا كلير انها الي بوزيتيف. دونك هنا اش غادي نقول؟ دونك اش بريم دو اكس الي بوزيتيف. داكوغ وهنا غادي نزيد كيل كو سوا اكس ابارتيان بيان سور لانترفال ديالنا 1 او. داكوغ الشيء اللي غيسمح لي نقول دونك اش الي strictement croissante sur l'intervalle ديالنا 1 e. وفي دماغك اولدي دابا انا عارف اش كنقول. في دماغك ما تنساش هاد لادجيكتيف اللي كتبتينا، هاد النعت اللي كتبتينا ما تنساش انه غينفعنا من بعد. اي فوز الي فوار دو سيت فاسون غنكونوا تكلمنا على ان اش الي ستريكتمون كروسون. انتبهوا معايا سيرتو ملي كيقول لك يلاه اتيدي لو سين ديال جي بريم ولا اف بريم ولا اش بريم اي بوي كونكلور لي فارياسيون ما كيطلبش منك الطابلو دو فارياسيون، كيطلب منك الهضره. سيد الهضره ها سيد الهضره هادشي. دونك كتعبر ليه على انها كروسونت افيك لا ريداكسيون افيك لا لوجيك دون لا ريداكسيون. داكوغ الوغ لاحظ معايا انه في لا كيسيون بي عاد غادي يعطينا نديرو لو طابلو دو فارياسيون. في لا كيسيون بي عاد غيطلب مني طابلو دو فارياسيون. اذا ضروري بغا ينقصك على الهضره ديالك كتعرف دير ان ريداكسيون وتبين فيها ان اش الي كروسونت ولا دي كروسونت على حسب التمرين. الوغ لو طابلو دو فارياسيون je crois qu'on a tous les ingrédients nécessaires pour dresser un tableau de variation. عندنا monsieur x الوليدات elle est entre 1 et e. واخا ماشي بين خدامين. On a montré que h' de x elle est positive. ياك هنا واش نقدر ندير الزيرو؟ لا بيان سور نقدر ندير الزيرو لحقاش h prime de 1 هي 1 moins 1 c'est 0 sur 1 c'est 0. تقدر ديرها ليش تقدر ما ديرهاش هذا راه غادي نيتك على ماشي مشكل. مي اللي بغى لا بيرفيكسيون اتقان الخدمه راه خاصو لي ديتاي ينتبه لهم. Alors maintenant est-ce qu'on peut conclure les variations de h? Bien sûr on peut les conclure en disant que h elle est croissante sur l'intervalle 1 e. D'accord? اش خاص هذا الانترفال باش يكون كامل ومكمول؟ خاصني نعرف ليماج ديال 1 ونعرف ليماج ديال او. لا شوز qui est très simple. h de 1 d'après h de x هي 1 moins ln de 1. ln de 1 c'est 0 معروفة donc c'est 1. donc غنجينا je vais mettre 1. h de e ولا ديكسبو هي expo moins ln ديال expo. معروف ان ln ديال expo كيساوي 1 دونك هنا عندي expo moins 1 دونك غنجينا ونعمل expo moins 1. De cette façon, le tableau de variation il est vraiment complet. D'accord? Alors, puis montrer على ان هنا في مهم الله يرضي عليكم هنا فين غنركز لكم على هذه حتى هي مهمه بزاف. ردوا البال قالوا لنا ها لو بوت ديالنا هو نبينوا لو بوت هو نبينوا على ان اش ليماج ديال لانترفال واحد لانترفال ليماج ديال لانترفال بار اون فونكسيون كونتينيو. فقره دارت في اول درس هذا العام 1 او قال لك بين على ان هاد ليماج ديال لانترفال الي انكلو هي ضمن وسط لانترفال 1 او. هنا هي لا كيسيون ديالهم وبالنسبه لنا انا وياكم سي ان بيت بغينا نوصلوا ليه. اول حاجه غنلاحظوا الله يرضي على ولدي غنمشي ديال فاسون نورمال وهنا تذكير للوليدات الله يرضي عليهم. ملي تبغي تحدد ليماج ديال واحد لانترفال باغ واحد لا فونكسيون بيان سور كونتينيو حيت ما تقطعاتش من واحد حتى ل لا فونكسيون حاضره. كندويش على كروسونس كندوي على انها حاضره ما مقطعاش كامله مكموله. دونك راه هي كونتينيو. داكوغ
غادي نمشي نعم اسيدي. اول حاجه غندير الوليدات، غادي نشوف هاد الانترفال اللي باغي نعرف ليماج ديالو اللي حتى هي انترفال. كيفاش دايره اش في الانترفال 1 او، يعني في ناحيه لا مونوتوني. اسكو لي كرواسونت او بيان سي ديكرواسونت؟ الي كرواسونت. الا كانت الي كرواسونت كتبدا بالليماج ديال 1. كون كان مفتوح، كون كانت عندي الليميت غنبدا بالليميت ديال 1، لحقاش مغلوق اذا الليماج ديال 1. اعيد واكرر، كون كان مفتوح كون غنبدا بالليميت ديال 1. المهم الا كانت كرواسونت تحافظ على نفس الترتيب، يعني نفس الوضع. شنو هي ليماج ديال 1؟ ها انت باش نفسر لك اكثر. اش دو 1 تبقى لحقاش هي كرواسونت، وهنايا او مغلوق اذا ليماج ماشي ليميت. اذا كان مغلوق ليماج، اذا كان مفتوح ليميت. وهنايا اش دو او. متفقين هادشي دار باش الدوره الاولى ملي كنبغيو نحددوا ليماج ديال واحد الانترفال. اذا كانت كرواسونت جو غارد لو ميم اوردر، ليماج ديال الرق كنبدا ليماج ديال هذا وليماج ديال هذا. من بعد شنو هي اش دو 1 ديجا كالكولي، دونك سي 1. شنو هي ليماج ديال او ديجا كالكولي، اكس بو موان 1. حنا حسبنا ليماج، دونك ها الخطوه الاولى درنا مزيان. من بعد اش خاصك دير اولدي بنتي؟ خاصك تشوف الانترفال اللي عندك واش هو وسط الانترفال اللي طالبين لينا. الا بغينا نتاملوا شي شويه ما فيها باس، نمشي للبلويون ديالك تقول ها هو 1 وها هو اكس، دونك بحال زومينا كبرنا ما بين واحد و كبرنا. شنو هو الانترفال اللي هو خرج لي الصوره؟ هو 1، ها هو 1. ولكن 1 موان 1 1 موان 1 كيلكو بار كاينه قبل منها، ها هي 1 موان 1. دابا واش انت كتلاحظ على ان هاد الانترفال واش ماشي انكلي يعني وسط هاد الانترفال. بيان سور هاد الانترفال اللي خرج لينا في ليماج ما هو الا جزء من الانترفال ديالنا. دونك هنا اش غادي نقولوا لهم؟ on a l'intervalle 1 e moins 1 elle est à l'intérieur ولا وسط الانترفال. هذا هو الرمز ديال انكلي ولا وسط ولا à l'intérieur l'intervalle 1 e. دونك ليماج ديال هاد الانترفال اللي هي 1 e moins 1 هي وسط هاد الانترفال. دونك on a réalisé notre objectif. h ديال الانترفال 1 e elle est inclus في l'intervalle 1 e de façon اللي هي très très simple. دابا غير انا جبدت المسكه شي شويه وبقيت كنديطايل، هي راه مسائل واضحه. هذا حطو كون اوبجيكتيف دماغك، سير قلب على ليماج ديال الانترفال وشوف الانترفال واش وسط الانترفال ديالك ولا خارج عليه. لحقاش لقينا حنا وسط منه، دونك اعترفنا انه وسط منه. جيسبيغ ان هاد لا كيسيون تكون فهمات، الله يرضي عليكم، لحقاش نقدروا نحتاجوها. اسكو سي كلير الوليدات؟ الله يرضي عليكم جاوبوني، اسكو سي كلير هادشي باش نقدروا نخدموا هاد التمرين مزيان، لحقاش هذا هو لوبجيكتيف ديالي، ونخدموا هاد التمرين دو ا ا زد وتفهموا لي زاستيس. الله يرضي عليكم باسكو هذه حتى هي مهمه بزاف بالنسبه لا سويت اللي غادي نخدموها ابخي ان شاء الله. الوغ دو سيت فاسون غادي نكونوا كملنا لا بارتي ديال اش؟ لا بارتي ديال لا فونكسيون. ماتنون نعم سيدي غادي نمشيو، نعم سيدي مجموعين غنمشيو لا بارتي ديال اش؟ لا بارتي ديال لا سويت، وغادي نشوفوا كيفاش هاد لا سويت عندها علاقه بهاد لا فونكسيون اللي درسنا الاشاره ديالها. الوغ كلير مسيو الحمد لله، دونك سي كلير مزيان. شويه علينا الله يرضي عليكم، جو في كوريجي ان اوتر اكزامان اللي فيه سويت دو فونكسيون باش تا هو يكون عندكم كوم دوزيام اكزومبل ديال هاد اللعبه هادي اللي كنظن انا ما غتلاقش، مي تو تي بوسيبل. سيرتو هاد العام ما كنخلعكمش نو، بالعكس كنقول لكم نورمالمون لي كونديسيون لي سيركونستانس اللي كان فيها التعليم كله في المغرب يستدعي انهم غادي يلوحوا امتحانات في المتناول، لحقاش الناس كرسوا شي شويه مساكن وقراو ا ديستونس وكاين اللي انفيستي الفلوس وكاين اللي خسر الفلوس. دونك جو كخوا ان داكشي غيكون ان شاء الله على بورتي ديالكم. ما نبغيش بنادم تبان لي 20 ويزقلها، تبان لك 20 ما تزقلهاش. سير معايا لا دوزيام بارتي وشوف معايا وتفحر معايا في لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي وليدات الناس فيها نعم سيدي او زيرو ايكال او يعني اكس، وعندنا يو ان بلس 1 ايكال يو ان موان ln ديال يو ان. وهنا بيان سور نعم سيدي قال لك n ابارتيان ا n. هنا غادي نحبس الهضره ونحبس الكتابه وغنقول لك واش ما بانش ليك ان اش ديال باردون ان اي ديال ان بلس 1 هي اش ديال اي ان. لاحظ معايا رجع لاش. شنو هي اش ديال اكس؟ هي اكس موان ان دو اكس. شنو هي اش ديال خي؟ هي خي موان ان دو خي. شنو هي اش دو
2. Il y a 2 moins ln de 2. Donc, je n'ai h ديال un. Il y a un moins ln ديال un. رجع ديما لا فونكسيون ولاحظ ان مشى x واللي تحط في بلاصتو اللي غادي الدور ديال x هي un. دونك هنايا كان عليهم الناس اللي حطوا ليكزيرسيس يقولوا للوليدات 2011 ان هاد un بلس 1 راه ما هي الا h ديال un. هذه فكره مهمه بزاف الله يرضي عليكم. هي نورمال في هاد لو جون دو فونكسيون دو سويت كي سون اون ريلاسيون افيك لي فونكسيون كنعطيك ان بلس 1 كتساوي اف ولا اش ولا جي ديال ان كتعطى. هاد العام ما كانوش صرحوا بها مباشره، ولكن التلميذ كان خاصو يعرف ويقول على ان ان بلس 1 راه هي اش ديال ان. اسكو سي كلير هاد لا غومارك الاولى واش واضحه ولا لا؟ ايمن سعيد كيقول لي ولكن ناقص واحد علاش حيدناه؟ فين ناقص واحد علاش حيدناه؟ اسمع اخويا ايمن الله يرضي عليك، اسمع اخويا ايمن سجيد، ماشي حيدناه الله يرضي عليك، انت اسمعني ماشي حيدناه. واش انا نقول لك اخويا ايمن، اسمعني ايمن دابا كندوي مع ايمن ومع الزرد ما فهموش هاد اللعبه ديال الانكري. واش لانترفال دونك غادي نخلي هادشي ونرجع لهادشي. واش لانترفال 0 10 واش ماشي وسط لانترفال 0 100؟ خويا ايمن جاوبني الله يرضي عليك، جاوبني في الكومونتير. واش لانترفال 2 10 ماشي وسط لانترفال 0 بلس لانفيني؟ دونك ما تقولش لي حيدنا، ما حيدنا والو، راه هذا واحد وهذه 2.718 ناقص واحد، دونك هذا واحد 1.718. واش من واحد حتى ل 1.718 واش ماشي اخويا ايمن وسط واحد حتى ل 2.718؟ راه ما حيدنا لا ناقص واحد لا والو. اكتشفنا ان هذا المجال هو ابنه ولا هو في كرش هذا المجال بهذا المعنى بالدارجه. هذا المجال راه جا وسط هذا المجال، لقاش هذا المجال غادي من واحد حتى ل هذا المجال غادي غير من واحد حتى ل موان 1. دونك هذا المجال وسط هذا المجال. اسكو سي كلير خويا ايمن سعيد؟ ما حيدناش. والله يرضي عليكم حيدوا عليا لي كومونتير اللي خاويين ما عندنا ما نديروا بهم الله يرحم يحبس عليا وديك الهضره ديال كلامنا. الله يرضي على وليداتي خليونا بروفيسيونيل الله يرضي عليكم، باسكو لوطخ فوا جي تروفي دي ميساج دي كومونتير اللي ما عندنا ما نديروا بهم نهائيا. الوغ نرجعوا لعبه الدوزيام بارتي اللي فيها لا سويت اللي عندها علاقه بلا فونكسيون. قد ما فهمتي قد ما غتقدر تغلب على هذيك لا سويت باسكو كتكون بلو فاسيل في لا سويت العاديه، ولكن اللي فهم واللي تبع معايا مزيان. الوغ على بركه الله، اول ملاحظه خاصك تلاحظ ان اي ان بلس 1 في اي ان هي تطبيق ديال واحد الداله على اي ان بلس 1 اون ابليك سور اي ان واحد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون اش اي ان هي اش دو اكس اللي درسناها قبيله. داكور مزيان سا دي با. دونك هاد لا رومارك ديجا خاصها تكون عندك، وفي الغالب الا عطاوك راه كيعطيوك ان اي ان تساوي اف ديال اي ان ولا اي ان تساوي اف ديال اي ان ولا جي اي. الوغ لا بروميير كيسيون اش كيقولوا لنا في تبع معايا مزيان. كيقول لك montrer par récurrence que, donc montrons par récurrence bien sûr que, quel que soit n appartient à n, un est une suite bornée ما بين 1 و e. ورد معايا البال هاد لا فونكسيون h x ديالها فين كيلعب ما بين 1 و e. ها هو ما بين 1 و e. اذا شوف اش كيدق لك، بغا يقول لك داكشي اللي كان واقع لاكس بغيناه يوقع ل ان عاق. دونك بما ان الانترفال هو 1 او، اذا اي حاجه كانت كتوقع لاكس الانترفال او بهذه المسخوطه هذه ديال اش غتوقع ل ان. المهم باش نبينوا هذه الباريكونس دابا ملاحظه نقول باش تعيق شكون باش نبينوا هذه الباريكونس. بيان سور نتوما عارفين جيدا على ان لا ريكورونس فيها واحد ليطاب الاولى. اش كنقولوا؟ pour n égale à 0 on a u0 proposition. La proposition est vrai pour n égale à 0. Donc هادشي ما نظنش غيغلب شي واحد فيكم، هادشي عادي جدا. لا دوزيام ايطاب الوليدات شحال من مره. الوغ دونك هذا بالنسبه لنا سي لو جوكر، وهذا بالنسبه لنا سي كوا سي لو بوت. الوغ باش نوصل لهذا لو بوت ديالي بلا ما تصدع راسك لا مع داك التعطيل اللي كنتي كدير لا مع داك الفرق لا والو، tu fais appel à notre fonction. اسمع مزيان اخالي محمد اش غادي نقول لك، اسمعني مزيان. دونك هنا qu'est-ce qu'on va faire؟ هنا tout simplement on va faire appel à quoi؟ à la fonction. On va faire appel à quoi؟ à la fonction. شنو هو اللي فلو الله يرضي عليكم؟ شنو هو اللي فلو؟ والسبوره ولا شنو؟
Donc, est-ce que c'est un problème de connexion? واش كتبان لكم السبوره فلو؟ الطابلو هو اللي فلو. او لا لا ما كيبان والو. سمحوا لي الله يرضي عليكم. On va voir comment on peut régler ce problème. سمحوا لي. المهم كيف ما قال لك نسجل في الفيسبوك شوف صافي خصني نصطفي لا صغير لا بس نكونوا ولادي معاك مكونيكتين لا لا تا وكيف اصلا في الماء نصطفي لا نكمل معاك Alors, سمحوا لي الوليدات باش كنشوف زعما اش واقع كاع لي شوز سون سامبل سون كاع المسائل مزيانه. المهم دو جوت فاسون الحمد لله راه غيبقى اونجستري في سميتو سي تري امبورطون ليكزارسيس خدموا الله عليكم وتشوفوا. الوغ دونك واخا يكون في اللغه عليكم حاول تتبع معايا وحاول من بعد تعاود ليكزارسيس بوحدك وتشوف لا كوريكسيون باش نتفاهم. الوغ فين كنا في لا ديمونستراسيون بار ريكورونس. On veut montrer que quel que soit n appartient à n, un il est entre 1 et e. Pour n égale à 0, c'est vrai, e0 il est entre 1 et 1. Donc la proposition est vraie pour n égale à 0, donc on suppose que n ما بين 1 و e et on montre que n plus 1 تساوي بين 1 و e. هنا الله يرضي على ولدي، هنا الله يرضي على بنتي، علاش غنعتمدوا على la monotonie de la fonction h. Comment ça? Je vais vous dire comment. Alors on a، اش كدير؟ سمعني مزيان اش غنقول. On a
دخل جوج ضريبات كتوصل. On a UN et les bornées entre 1 et E comme on a supposé. D'accord? هنا الغرض ديال الوليدات بغيت نوصل UN plus 1 ولكن شنو هي UN plus 1؟ هي F هي H ديال UN plus 1 هي H ديال UN. دونك إلا كانت عندك أنت UN وبغيتي توصل UN plus 1 يكفي أنك تدخل H. أعيد عندي UN محصورة بين 1 و E بغيت نقول أن UN plus 1 حتى يكسر بين 1 و E يكفي أنك تاخذ اللعيبة ديال UN وتدخل عليها لا فونكسيون اللي عندك في التمرين. ولكن قبل ما تدخل لا فونكسيون شوف لا فونكسيون ديالك في هذا الانترفال اسكو لي كرواسونت ولا الي ديكرواسونت. لو كا ديالنا الي كرواسونت مادام الي كرواسونت خاصك تشير لها هنا. اور يو اش اي كرواسونت sur l'intervalle ديالنا. لاحظ معايا اش غيوقع كرواسونت sur l'intervalle ديالنا 1 e. دونك الا كانت عندك اون فونكسيون كرواسونت ودخلتيها على واحد التعطير ما غيتغيرش غتبقى هنا h ديال 1 elle est inférieure ou égale h ديال un elle est inférieure ou égale h ديال e. داكوغ غتلقى راسك هاد h ديال ان ديجا بعدا وصلتي ل ان بلس 1. وإلا رجعتي معايا للتمرين شحال h ديال 1 سي 1 ها هي وشحال h ديال e سي e موان 1. وهاد e موان 1 e منقوص منها 1 دونك راه طاحت على e اذا راه صغر من e. اذا الا كنتي انت صغر من ماماك وماماك صغر من باباك راه انت اصلا صغر من باباك. دونك u n بلس 1 وصلنا على ان u n بلس 1 حتى هي راها محصوره ما بين 1 و e. دونك لاحظوا معايا كيفاش اش عاونتني انني ندير لا مونوطوني. دونك هنا تو سامبلومون لا ريكورونس هنا تو سامبلومون اش كنقول دونك d'après le principe de récurrence. D'après le principe de récurrence, quel que soit n appartient à n, un على سيدي راها ما بين 1 و e كيف ما طلبوا مني. أعيد la récurrence ديال la suite qui utilise une fonction. عطاوني واحد اللعبه بغيت نبينها ليطاب الاولى راكم عارفينها بور ان ايغال 0 تشوف داكشي اللي قالنا صحيح كديروا لنا بروبوزيسيون ديال بور ان ايغال 0. لا دوزيام ايطاب اون سيبوز كتعاود نفس الهضره اي اون مونطخ نفس الهضره غير بلاص ان كتوضع ان بلس 1 سالينا. هذا سي لو جوكر هذا سي لوبجيكتيف ولا سي لو بوت. كيسكو جو في نورمالمون كنطلق من الجوكر كنكتب الجوكر وكنحاول ندخل لا فونكسيون ديالي. الا كانت لا فونكسيون كرواسونت دخل لا فونكسيون دخل لا فونكسيون هنا دخل لا فونكسيون هنا ما غيتغير والو. الا كانت ديكرواسونت عاق سكي ا دروات دوفيان ا غوش سكي ا غوش دوفيان دروات يعني اش دو ا ديك الساعه غتجي هنا و اش دو ديك الساعه غتجي هنا واكيد غيعطيوك المسائل اللي كتخرج دي فاسون نورمال. دونك اون فوا كندخل اش كتخلق ليا اي ان بلس 1 وفي الغالب هنا كتكون مسائل مضبوطه. في هذه الحاله عندي خصت على واحد العدد قل من او عكس انه حتى هو كيبقى صغر من او. اذا راه هذه صغر من او دونك كنوصل لوبجيكتيف ديالي. اسكو سي كلير هادشي اللي قدام. الا ما كانش عندنا اش كريم بيكا الا ما كانش عندنا اش اخويا كريم بيكا ما غيعطيكش اصلا هذا ليكزارسيس. ما يمكنش هذه سويت كتخدم بان فونكسيون. سبقنا ليتيد دو لا فونكسيون واستعملنا انت لاحظ معايا استعملنا لا مونوطوني باش جاوبات لينا على لا ريكورونس. الا ما كانش اش ما غيعطيوكش هاد اللعبه غيعطيوك ان سويت عاديه باش تكون واضح وباش تكون واضح معاك. اكزاكتومون داكشي كيكون لي كيف ما قال جو كوا الياس. Je crois que la première question elle est claire ديال la récurrence. اللي دير بالك اولدي نطالق من داكشي اللي سي بوزيتيف ودخل على باباه لا فونكسيون ديالك راه غتوصل لديك اللعيبه اللي بغيتي. غير ورد البال الا كانت لا فونكسيون كرواسونت ما كيتغير والو. الا كانت ديكرواسونت دخل اش او هنا جيبها هنا دخل اش على 1 وديها لي. الا كانت ديكرواسونت هذه راه كرواسونت. الوغ دو سيت فاصون غنكونوا جاوبنا على لا ريكورونس. Maintenant je vais partir pour répondre à لا كيسيون بي. اش كيقولوا في لا كيسيون بي وحتى هي رد معايا البال مزيان. اي كيسيون دابا رد معايا البال مزيان وحاول تفهم لا لوجيك.
La question B qui vous le montrer que UN est décroissante. Montrer que UN est décroissante. Alors, madame de montre que UN est décroissante. Normalement, أنا عارف وانتم عارفين أن لا مونوتون دو لا سويت عندها علاقة باش ب ان بلس 1 و ان. إلا كانت ان بلس 1 كبر من ان راها كرواسونت، وإلا كانت ان بلس 1 صغر من ان راها ديكرواسونت. دونك اون جينيرال لا مونوتوني أنا كنعاود نقول لك هي اون كومباريزون ما بين ان بلس 1 و ان. ملي كتكون عندي ان بلس 1 كبر من ان اش كيعني هذا؟ ان اي كرواسونت. وملي كتكون عندي ان بلس 1 صغر من ان كتعني على ان ان اي ديكرواسونت. دابا هذا واحد الوعي اخر بلا مونوتوني. كاين اللي غيقول لي لا راه الا مونوتوني راه كندير ان بلس 1 هو ان. الا كان الفرق موجب راه هي هذه، راه الا ديتها ان تولي موا ان ويولي هنا صفر. فهمتي؟ الا ديتها ان هنايا غتولي موا ان وغتولي صغر من زيرو. سي لا ميم شوز. المهم اون جينيرال لا مونوتوني ديال لي سويت اون في اون كومباريزون اونتر ان بلس 1 و ان. سوا ديك لا كومباريزون كنديروها عن طريق الفرق، سوا كنديروها عن طريق شي حاجه وحده اخرى. داكور؟ الوغ دابا حنا بغينا نعرفوا لا مونوتوني ديال السويت. لاح معايا اش غندير. غنمشي ندير الخدمه اللي موالفين نتوما كديروا يو ان بلس 1 موان يو ان. شنو هي يو ان بلس 1؟ قراها في المعطيات. هي يو ان موان ال ان ديال يو ان. موان ال ان ديال يو ان. موان يو ان. اول حاجه كتلاحظ ان الحمد لله مشات هذه مع هذه اش بقات عندي؟ موان ال ان ديال يو ان. واش الا خرجت الداله واش غادي تدوخ؟ واش غادي تجي وغتقول سليمه؟ واش غادي تجي وغتقول مجابه؟ لا، خاصك تقول عندي الان ديال شي لعيبه. وانتايا وانا عارفين ان الالان من الدرس ديال الالان عارفين اش فيه. اسمعني مزيان. كلكم عارفين على ان الالان ديال شي لعيبه بيان سيغ هاد اللعيبه خاصها تكون من 0 بلس لانفيني. الا كانت هاد اللعيبه هي واحد الان ديالها راه زيرو، الا كانت هاد اللعيبه اكبر من واحد الان ديالها راه موجب، والا كانت هاد اللعيبه اقل من واحد الان ديالها سالب، وهاد اللعيبه ما خصهاش تساوي زيرو. كلنا عارفين هاد الطابلو بسين ديال الالان. دابا ما ندوخش، عندي الان ديال شي حاجه، خاصني نشوف هاد الحاجه فين كتلعب. الا كانت فوق من واحد راه الالان ديالها موجب، ولا كانت مكسوره بين 0 و 1 راه الالان ديالها سالب. شكون هي هاد اللعيبه؟ هي ان. شنا هي ان من ناحيه فين كتلعب؟ الله يرضي على وليدي. ها انت شتيها. دونك ان ديجا عندي كبر من واحد. داكور؟ الوغ قلنا يو ان محصوره ما بين واحد و او. ياك؟ دونك هنا كاين غيكون قافز وغادي يقول تو سامبلومون دونك غيجي ويدخل الان. عندك الحق تدخل الان حيت الان اي فونكسيون كرواسونت. الان ديال يو ان الان ديال او. دخلت عليهم كاملين الان عندي الحق لحقاش قواعد الان كتضمن لي هادشي. الوغ الان ديال ان سي زيرو، الان ديال اي ان حنا باغينها، والان ديال او سي ان. غتلاحظ ان عندك موان، غتقول لنا تو سامبلومون اذا ضربت هاد الوسط في موان راك ضربتي في عدد سالب. الا ضربتي في عدد كيتضرب كلشي في السالب، ولكن سكي ا دروات دوفيان ا غوش، سكي ا غوش دوفيان ا دروات. 0 في موان 0 كتبقى 0. اذا هذا الفرق بين ان بلس 1 كيفاش داير؟ سالب. دونك يو ان بلس 1 موان يو ان لقيناها نعم سيدي inférieur ou égal 0, c'est-à-dire UN est une suite décroissante. يعني تناقصية. La monotonie de toute simplicité ديالها هي هذه. داكوغ؟ اي ان بلس 1 هو عطاتنا هاد اللعبه. هاد اللعبه ما دخلنا فيها ما والو. شنو هو الان ديال شي لعيبه حنا عارفين الاشاره ديالو. تقدر تستعمل طابلو، تقدر تستعمل هادشي اللي بغيتي. شوف انت اللي بغيتي. هذا اختيار تقدر تقول ان اي مكسور بين واحد و اذا الان ديال الان ديالها راه موجب، اذا الموان ديالو راه سالب، اذا الفرق راه سالب، اذا راه ديكروسونت. دونك هذه كنظن ان هذه اللعبه واضحه وباينه. فلو وي خويا عاوتاني فلو مشكله هذه والله مشكله. دونك ما عليكم اخويا الا انكم تصبروا شي شويه حتى تعاودوا ليكزيرسيس في سميتو في لو لايف اللي كيبقى اونغيستري. وغنحاولوا حل الامتحان غنلوحو
في اليوتيوب ان شاء الله باش تعاودوا تستافدوا منه باسكو il est très très important. Alors donc problème de connexion ما عرفتش شنو المشكل واش لوبيراتور كاع الماتيريال اللي كاين هنا كله مزيان دونك ابارامون سي لوبيراتور اللي عنده ان بروبليم. Alors, après, quand il y a deux questions C ou D. La question c'est déduire que UN est convergente. Alors, on a UN est décroissante. Elle est décroissante. Et, UN est minoré par quoi? Est minoré par 1. بيناها لحقاش قلنا بصورة بين واحد و minoré par 1 car 1 est inférieur à UN. Donc UN est convergente. Donc elle est convergente راه كتكون بحال الماء سهلة دائما كتكون سهلة. داكوغ دونك ها هي بينا انها كونفيرجونت. ما نظنش شي واحد فيكم غيوحل في هذه اللعبة. Mariam, la monotonie. Lorsqu'on veut étudier la monotonie, on a 4 UN plus 1 moins ln de UN. D'accord? هذا moins ln de UN petit, on a approche positive ou négative. عندنا ln positif. Non, ln peut être positif ou peut être négatif. Ça dépend اش كاين في كل شيء، اش كاين وسط ln. لو وسط ln هو UN. دونك حنا عارفين، انا عارف وانت عارف بزاف عارفين ان الان ديال شي لعيبه يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب حسب ديك اللعيبه واش كتلعب من 0 1 ولا كتلعب من ورا 1. هاد الان اللي في وسط الان بنيتي مريم هي مكسوره بين واحد و الا دخلتي الان هنا ودخلتي الان هنا ودخلتي الان هنا نقدر نعمل لا 0 الان ديال الان مكسوره بين 0 و 1. الموان ضربي دابا في الموان سكي ا droite devient à gauche سكي à gauche devient à droite. Donc moins ln de UN, elle est négative. إذا هذا الفرق راه سالب. إذا هذا UN مالها elle est décroissante. Est-ce que c'est clair بنتي مريم؟ وخويا إبراهيم log de base de A خويا ما قالوش لنا أنه كاين ما قالوش نهائيا في الإطار المرجعي. من لاحظتي واحد ليكزامان سي سيرتو لكم انا راه فيه واحد ليكزارسيس ديالو ندير لكم دي بتيت فيديو غير بلوكاو ستيلو عليه راه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه هو وما نظنش اخويا يكون ولكن كيف ما قلنا الاطار المرجعي كان ان بو فيه بزاف ديال لومبيغويتي ما كانش واضح كلير دونك داكشي علاش خلاونا دابا حتى حنا مرصين مع هاد اللعيبات هادو. دونك اخويا غندير انكيت ريفيزيون على اللوغ دو باز 10 ولا دو باز ا نشرحوا لكم غابيدمون ماشي شي حاجه اللي كثير واخا. دابا انا سيدي غادي نمشيو لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون. هاد لا ديرنيير كيسيون بغيتكم تركزوا فيها الله يرضي على وليداتي عافاكم الوليدات ركزوا معايا دابا فاش لا ديرنيير كيسيون اللي هي اش هي الليميت ديال اي ان. هاد الليميت ديال اي ان نساو داكشي الاخر اللي خدمتو لي ليميت لا علاقه داكشي اللي خدمتو لي ليميت هنا. سمعوني مزيان حنا دابا هنا لا ديرنيير كيسيون on veut trouver la calcul limite ديال اي ان quand n converge plus d'infini. Donc le point d'interrogation elle est là. Alors باش تجاوب على هاد اللعبه الوليد نورمالمون والبنيه خاصكم تكونوا عارفين واحد لاستيج. شنو هاد لاستيج هذا؟ هاد لاستيج تو سامبلومون فيه 4 ديال لي كونديسيون خاصك تذكرهم. سمعوني مزيان. في هاد لا ليميت ديال لا سويت كي اي اون ريلاسيون افيك لا فونكسيون ملي تبغي تحسب لا ليميت نورمالمون تي دوا سيتي خاصك تكتب 4 ديال الحوايج دازو قدامك خاصك غير تكتبهم وغتكون درت لا ليميت كتضحك. شنو هاد الحوايج؟ عقل عليهم مزيان. اسمع اي ان فين كتلعب؟ واحد ياك خاصك تقول لنا اون اش اي كونتينيو sur l'intervalle 1e. وراكم شفتوها في لو طابلو فارياسيون ديال اش ما تقطعاتش اي كونتينيو. داكوغ سي لا بروميير كونديسيون خاصنا صحيح شوف كتبتيها. اي اش ديال الانترفال ديالنا بقات في الانترفال ديالنا. كونديسيون مهمه بزاف حتى هي. اي ان est convergente.
اي لي كونديسيون اللي لقينا فيها ولقينا العام سيدي قبيله او بينا بالريفيرونس اي شنو هو الانترفال اللي كتلعب فيه لا سويت في ان كتلعب في الانترفال 1 او. ربعه ديال لي كونديسيون اللي بغيت تحسب لا ليميت ديال لا سويت اللي لي لا فونكسيون تي دوا سيتي هاد الربعه لحقاش هادشي اللي عندك في الكاي كور نورمالمون اللي دار في الدوره الاولى. الا كانت اش كونتيني في الانترفال ديالو، الا كانت ليماج ديال الانترفال بقات وسط الانترفال، الا كانت لا سويت اللي عندك انت كونفيرجونت يعني عندها نهايه منتهيه، والا كانت لا سويت اللي عندك انت كطير وكتنزل كتبقى غير في الانترفال ديالك، الا تحققوا لك هاد الربعه ديال الشروط اسمع اش كتقول. دونك لا ليميت اسمع خالد وسجل لا ليميت دو يو ان تو سامبلومون هي اش؟ هي واحد العدد. شكون هو العدد؟ كيكون هو الحل ديال اش؟ اي لا سوليسيون دو اسمع ليكواسيون. كاين ايكواسيون h de x égale x. دونك هنا لا املك انني الا نقول لك ملي توصل لا ليميت ديال لا سويت qui est en relation avec la fonction, normalement tu dois citer هاد اللعيبات راه عندك في ليكزيرسيس. هادشي كلشي ما جبتوش من راسي مكتوب عقل عليهم. خاص لا فونكسيون دوينا انها كونتيني في الانترفال يعني كونتيني. خاص لي مارج ديال الانترفال تبقاو في الانترفال بينا. خاص اي ان تكون كونفيرجون بينا. خاص اي ان تبقى تلعب غير في هاد الانترفال ديالنا بينا. دونك هادشي كامل سبق لك ان بينته. اذا كتقول لهم هاد لابخاس سويفونت ما عندك ما تقول. دونك لا ليميت ديال لا سويت شنو هي واحد العدد. شكون هو داك العدد؟ هو الحل ديال هاد ليكواسيون. داكوغ. هاد ليكواسيون كاين اللي غيتخلع منها نقول لك ودي هاد ليكواسيون كتعني ان اكس موان ln دو اكس ايكال اكس. اول حاجه غيفكر فيها بنادم يلاه حيت اكس من الطرف مع اكس من الطرف الاخر اش بقات موان ln دو اكس ايكال صفر. هاد الموان الا بسطك ضربنا في موان وضربنا في موان غتولي عندك مع ماسي ضربتينا في موان ولات ln دو اكس يلا ضرب زيرو في موان زيرو راه هو زيرو. ودابا ما تقولش لي ما تعرفش حل هاد المعادله ln دو اكس ايكال ln دو 1. اذا هادشي اش كيعني وليدات ان اكس ايكال 1 وراه هاد 1 هو لا ليميت اللي كتقلب عليها. باش كتحسبها تو سامبل تقول لي دونك ليميت ديال يو ان كون ان تون فيغ بلوس لانفيني تو سامبلومون ايكال الحل ديال المعادله. دو سيت فاسون غادي نكونوا الوليدات خدمنا ان سويت افيك ان فونكسيون. نور الهدى اس ا بي ولا صافي. هذه بنيتي ماشي خيلوط الله يرضي عليك وايفيتي عليا بحال هاد المصطلحات الله يرحم لك الوالدين. هذا سي لي مات داكوغ. دونك ردي معايا الباب الله يرضي على بنيتي حاولي تفهمي هاد اللعيبات هادو وإلا جاو راه مالي لو مطالب تمشي حقاش انت قلتي يا ربي ما تحطش اصابع راه ما غاديش تحط. دونك هي نورمالمون انا حتى انا كنقول الله تي ما تحطش لكم لحقاش نتوما كتكونوا خدمتوا هادشي وسط العام. مي الا طلعت لكم ان سويت افيك ان فونكسيون راني خدمت معكم بهذه الطريقه. راه هادشي اللي كيكون. دونك ردوا البال عاودوا ليكزيرسيس دو فوا تخوا فوا راه سي فريمون ا لا بورتي بيان سور اللي فهم اللي خدم راه ضروري يكون عنده هادشي ا لا بورتي. الوغ دو سيت فاسون غادي نكون كملت الجديد اللي بغيت نشوفو معكم هو الا تلاحظت une fonction une suite avec une fonction. Bien sûr, je vais travailler notre exemple et je vais vous envoyer انكم تشوفوا لا فيديو ديالو باش تعاود تخدموا اكزومبل واحد اخر باش الا تلاحظتي هذا بحال هكا راه نورمالمون انا في نظري بعدا راه كتكون اسهل من لا سويت العاديه. Alors, si vous permettez, on va effacer le tableau pour travailler l'exercice 3. Exercice 3 ديال l'examen national 2011. Alors, l'exercice 3 العام سيدي LN bien sûr حتى هو avec deux parties ولكن محطوط بواحد الشكل وفيه la position relative. Donc la position relative normalement ردوا لي البال راه شي حاجه اللي هي سهله بزاف. حنا غنشوف هاد ليكزومبل. بيان سور كاين دي زيليف كيعرفوا لا بوزيسيون ريلاتيف فايتين نخدموها كيعرف ماذا تعني. دابا ان شاء الله هادشي غادي نخدمو اونصومبل عاوتاني هنا في هاد الوقت اللي بقى لينا. دونك اون فا ايسايي اننا ما ديباسيوش في هاد ليكزارسيس واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع باسكو ما فيهش شي حاجه اللي هي صعيبه في الكالكول ولكن فيه معلومات مهمه. على بركه الله اون فا
خاص كيفين غادي نخدمو بيان سور. Alors, votre attention s'il vous plaît, بداو معنا l'exercice. Exercice 3. Exercice 3. Bien sûr, أي حاجة ديال الآلة normalement تكونوا خدمتوها. Exercice 3 نعم سيدي ديال l'examen 2011 عطاونا دو فونكسيون عند الدقة في الأول. عطاونا f de x وعطاونا g de x. ماشي مشكل غنكتبوهم بجوج. Alors, f de x هي نعم سيدي h moins x plus ln de x sur x. وعندنا نعم سيدي g de x هي h moins x carré plus 1 moins ln de x. Alors, بجوجهم عندهم l'intervalle de définition ديالهم 0 plus l'infini. Donc c'est 0 plus l'infini. وحتى هنايا d de f c'est 0 plus l'infini. مزيان. La première partie اللي عندنا في l'exercice اش كيطلبوا في la première question montrer que g' de x égale moins معملي 2x plus 1 sur x. Pour arriver à cet objectif, qu'est-ce que je dois faire? Comme d'habitude, غادي نمشي نحسب مع سيدي g'. وبالنسبة لي g' شنو هي؟ moins x carré plus 1 moins ln de x خاصني نعمل ليها prix. لا شوز اللي هي كتبان سهله. عندي البليس وعندي الموان كل وحده غنفكر فيها بوحدها. غنفكر مع مسألة في موان اكس كاري بريم بلس 1 بريم موان ln دو اكس بريم. لا بارتي لا بلوز امبورطون في الامتحان اللي غيكون عندكم ان شاء الله سي لا فونكسيون ln. هي اللي خاصكم تاخذوا فيها النقاط بزاف. لي زوطخ بارتي نورمالمون خاصكم تاخذوا النقاط ديالهم كاملين. دونك راه فراسكم ان هادشي سي 50% ديال لي بوان. Alors, bien sûr, qu'il y a 2 moins 2x carré, il y a 2x, donc on dit moins 2x. La dérivée de 1 c'est 0, moins la dérivée de x, il y a 1 sur x. هاد الناس اش داروا؟ قالت لهم 2x moins 2x moins 1 sur x، جاو عملوا بموان، عندهم الحق، قال 2x هنا بلس 1 sur x، هذه هي الجي بريم اللي باغي. وهاد الملاحظة كنت قلتها شحال هادي، ملي كتكون تحسب في الجي بريم انت الهدف ديالك هو الاشاره. بحال دابا كاين شي واحد غيجي وغيدير واحد المقامات هنا ويبدا يضيع في الوقت. انت علاش باغي تحسب الجي بريم؟ باش تعرف الاشاره ديالها. هاد السي اكس فين كيلعب 0 بلس لانفيني، وراه هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف ومجموع ديالهم بوزيتيف، ولكن فاش نضرب الصداع كلشي بموان دونك سا سو فوا كلير ان الجي بريم الي نيجاتيف. داكوغ؟ دونك بوي ديتيرميني لو سي ديالها هي الهضره اللي قلت اوغالمون هي هادي. بوي ديتيرميني سون سي اش غنقولوا هنايا؟ On a x supérieur strictement à 0, donc 2x plus 1 sur x, supérieur à 0, donc il a تكون شي في موان فين وليت الوليدات وليت أصغر من 0. قدرنا نفسري ce qui implique على أن g' de x اللي حسبنا مالها كي دايرة صغر من 0. c'est-à-dire اش طابين من بعد؟ وي لو سين ديالها غنوقف عند لو سين ديالها صافي بينت لو سين ديالها حبس. هادشي اللي قالوا لي غنحبس في الهضره ديالهم. راه باينه غتكون جي دي كرواسونس، هادي مساله باينه ماشي طلبوا مني حبس هنا. لا دوزيام كيستيون calculer G1 et dresser le tableau de variation de G. ايوا صافي G de 1 شحال G de 1 الوليدات؟ ها هي moins 1 carré plus 1 moins ln de 1. ln de 1 c'est 0. 1 au carré c'est 1. هذا le carré لا يتحكم في هذا الموان باش نكون واضح معاك. Donc là c'est moins 1. Moins 1 plus 1 c'est 0. Après le tableau de variation de G من الأحسن يا أخي نمشي نبلاصي هنا باش يبان لكم أوضح. Le tableau de variation de G تبعوا معايا هذا لوكا راه إليه حتى هو très important. Alors بسم الله. Monsieur X عندنا نعم سيدي منين؟ من 0 لبلوس لانفيني.
جي بريم اللي حسبنا واللي بينا انها مالها نيجاتيف. اذا جي كيفاش عامله يا اخي؟ جي دو اكس كي عامله الي ستريكتومون ديكروسونت. الزيرو مغضوب عليه، اذا الزيرو ما كاينش. مزيان مزيان. كاين شي ليميت؟ لا. واش دير ليميت؟ لا. ما تسولوش على ليميت، ما ديرش ليميت. اللي خاصك تنتبه ليه يا ولدي العزيز هو انك ديجا حسبتي الجي ديال 1. دونك الجي ديال 1 حسبناها ما فيها باس، نشيرو ليها. وميم في لو طابلو ما عنديش معاها مشكل. لاحظ معايا هاد لو كا فريمون الي تري امبورطون. لحقاش اللي خدم بزاف ديال ليزيكزارسيس غيبدا يشوف بزاف ديال لي كا وغيحفظ لي زاستيس وغيحفظ بزاف ديال المسائل. Alors, on a calculé J de 1. شحال كاين J ديال 1؟ زيرو. مهم هاد لا فالور هنا. علاش هادشي مهم؟ نجيو لنا في لا تخوازيام كيسيون. On déduire que ما بين الزيرو و1 جي بوزيتيف ومن 1 بلس لانفيني جي الي نيجاتيف. دونك هنا الله يرضي على ولدي باغيين تجبد لو سين. لاحظوا معايا خدمنا ديزيزومبل واقيلا جي كانت فيهم كرواسونت. كانت العكس هذه ديكروسونت. ها هو ليزومبل لانها ديكروسونت. انا غنسولك واحد السؤال لوجيك. ولدي هاد لا فونكسيون جي هاد لا فليش اللي هابطه راها ماشي فلاش، راها صور، راها اعداد غاديه وكتنزل. هاد الاعداد اللي غاديه وكتنزل واحد الوقت وتا للزيرو اش كانت قبل؟ كانت بيان سور بوزيتيف. هاد اللحظه وصلت للزيرو ومازال نزلات، اذا ولات فاش هنايا في النيجاتيف. دونك سا سو فوا كلير كو الا كان اكس محصوره بين 0 و 1 الجي ديالها سي بوزيتيف، والا كانت اكس من مورا 1 بلس انفيني الجي ديالها نيجاتيف. دونك سا سو فوا كلير. دونك باينه واضحه وضوح الشمس انه الا كان اكس من 0 و 1 الصور ديالو راها موجبه، والا كان اكس من 1 بلس انفيني الصور ديالو راها سالبه. كيفاش غنعبروا على هادشي؟ شنو هي لا ريداكسيون؟ كيسكو فا فير؟ Donc nous sommes là sur la question 3. Alors, on va dire, d'après le tableau de variation, d'après TV, tableau de variation de G de X, on a G est strictement décroissante, strictement décroissante sur l'intervalle d'Iana 0 plus l'infini. Donc, c'est tout à fait clair. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, parce que c'est décroissante. Quel que soit x appartient à l'intervalle de 0, 1. X appartient à 0, 1. C'est-à-dire que x صغر من 1 ولكن راه كبر من 0. هذه كتعني هذه. داكوغ؟ دونك هنايا ما درنا والو غير الانترفال رديناه سو فورم ديال واحد لونكادرمون. دونك اكس هنا صغر من 1 وهنا كبر من 0. وإلا بغيتي تعبر راه ديجا معروف اكس كبر من 0، خلي غير هذه اللي كتهمني. واش لا فونكسيون جي سكي ديكروسونت ولا ديكروسونت؟ هي اللي ديكروسونت. إلا كانت لا فونكسيون ديكروسونت وكتدخل على واحد المتساويه الرمز راه كيتبدل، اصغر غتولي اكبر. بحال اللي قلت قبيله الا كانت ديكروسونت راه كيوقع شونجمون. دونك جي دو 1 اش كيعني هذا؟ ان الجي دو اكس مال باباها سوبيريور او ايكال شحال الجي ديال واحد اللي سي 0 اذا سوبيريور او ايكال 0. دونك هنا تو سامبلومون نقدر نجي ونحتفظ بهذه الجمله كيل كو سوا اكس ابارتيان 0 1 الجي ديالو الي بوزيتيف. هذه مهمه بزاف. هاد لا ريداكسيون كيبغي المصحح يشوفها، دونك حاول تطبق الله يرضيك. دابا بلا ميم لوجيك جو في ابليكي سا بلانترفال اخر. كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال الاخر اللي هو 1 بلس لانفيني. كيعني ان اكس راه كبر من 1. بما ان الجي ديكروسونت ما تدوخش عليا، الجي ديكروسونت اذا الجي ديال اكس غتولي اصغر من اكبر، غتولي اصغر من الجي ديال 1. اش كيعني هذا؟ كيعني ان الجي دو اكس مال باباها اصغر من او تساوي الجي ديال 1 هي 0. اذا ما فيها باس جو غارد هاد لا فراس كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني الجي ديالو راها
سالبة. دونك غنكونوا داكشي اللي قلناه لوجيكمون بالهضره بيناه عن طريق الغيزونمون ماتيماتيك. اي لا كاتريام كيسيون، حسب اف بريم ولقاها لينا كتساوي جي دو اكس على اكس كار. دونك بالنسبه لينا لا كاتريام كيسيون غنمشيو نكتبو على سيدي اف بريم دو اكس. اف بريم دو اكس بيان سور شنو هي اف؟ هي ناقص اكس زائد الان ديال اكس على اكس كامله بريم. داكوغ؟ دونك اللي غايقول لي عنده بروبليم في كونيكسيون الله يرضي عليكم، جي با لو شوا، ما عنديش ما ندير لحقاش كونيكسيون راه مزيانه. دونك فوزالي ريفوار لا كوريكسيون ديال ليكزامان فاش سوا في اليوتيوب، غنلوحو في اليوتيوب اليوم ان شاء الله الليل، او تعاودوه هنايا في الجروب ديالنا. دونك جي با لو شوا، راه المشكل ديال كونيكسيون خارج عليا راه ديال، دونك انا كنسجل هادشي باش نتوما تتبعوا معايا. الوغ هنا بيان سور لا ديريفي ديال موان اكس غتبقى بوحدها بلس ديريفي ديال الان دو اكس على اكس. الوغ هنايا نعم سيدي اف بريم دو اكس، شنو لا ديريفي ديال العدد في اكس؟ هي ديك العدد، اذا الديريفي ديال موان اكس هي موان زان، ها هي بلس عندك الديريفي بحال شي وحدين كيجيو كيديروا الديريفي ديال البسط بوحدو والديريفي ديال المقام بوحدو. لا، ملي كيكون البسط على مقام اعمل لي الكسر، حط المقام او كاري، يلا دير الفوق البسط بريم، دونك الان دو اكس بريم في المقام عادي موان. دابا البسط هو اللي عادي، ولكن فاش نضرب هادشي في المقام بريم، دونك طبق قاعده ديال اي على في. دونك هنا عندي موان زان، هنا عندي بلس، هنا عندي اكس او كاري، هنا الان ديال اكس بريم هي اش؟ هي 1 سور اكس، هنايا فوا اكس موان هنايا الان دو اكس فوا 1، لحقاش ديريفي ديال اكس هي 1، هذا غيمشي مع هذا غتبقى عندنا هنا موان زان بلس اكس او كاري، ها هي هنا يبقى عندي 1 موان الان دو اكس. الا قلت لك حاول توحد لي المقامات، شنو المقام الوحيد اللي غيكون الوليدات؟ هو اكس كاري، ها هي. دونك هنا غتكون عندي موان اكس كاري بلس 1، هنا لحقاش بلس ما غيتغير والو، كون كانت هنا موان رد البال، موان غيفاد على هادشي، دونك بلس 1 موان الان دو اكس. واش هادشي هو الجي؟ والله لا هي الجي. دونك بالفعل f' de x égale g de x sur x carré كيف ما طلبوا مني هاد الناس، g de x sur x carré. هاد الشيء اللي باغيين وهاد الشيء اللي بقينا. دونك الا كنت عارف القواعد كنوصل داك الشيء اللي بغاو بكل بساطه. هاد الشيء غيخلينا نمشيو لا كيسيون او لا بارتي 2. لا بارتي 2 كيطلبوا مني لي ليميت ديال لا فونكسيون f soit 0 plus soit plus l'infini. بسم الله. لا ليميت 0 plus ليميت ديال f de x comme x tend vers 0 plus égale ليميت شنو هي f؟ ها هي قدامنا moins x plus ln de x sur x comme x tend vers 0 plus. مزيان مزيان. اول حاجه غنديرو شنو هي التعويض، موان اكس بزيرو غتعوضها بزيرو دونك سي زيرو، وهنايا الان دو اكس على اكس لاحظ معايا بلس. اتونسيون عندك دير بحال شي اللي كيخلط لي الان دو اكس على اكس ديال اكس كيمشي لزيرو بلس مع الان دو اكس على اكس مع اكس كيمشي بلس لانفيني. ملي اكس كيمشي بلس لانفيني سي زيرو، ملي كيمشي اكس لزيرو بلس خدم البسط بوحدو وخدم المقام بوحدو. البسط بوحدو سي موان لانفيني والمقام عندي زيرو بلس. علاش هنا؟ باسكو ليميت ديال ln دو x كون x tend vers 0 بلس عندك في الدرس كتساوي موان لانفيني. دونك ما تقولش هي منين جات، راه في الدرس. دونك موان لانفيني سور 0 بلس. كيفاش كنتعاملوا مع لانفيني سور 0 بلس و لانفيني سور 0 موان؟ ديما لانفيني على 0 الوليدات سي لانفيني. واش بلس لانفيني ولا موان لانفيني سا ديبون على الاشارات اللي كاينين. مثلا موان لانفيني على 0 بلس سي موان لانفيني، plus l'infini على 0 plus c'est plus l'infini. D'accord? Donc نخدموا باش غير بالاشارات. هنا عندي moins l'infini sur 0 plus c'est moins l'infini. دونك هنا الله يرضي على ولدي بحال عندي النتيجه هنا هي 0 ما غاديش معاها، وهنا moins l'infini sur 0 plus c'est moins l'infini. اذا النتيجه شنو هي؟ هي moins l'infini.
مي ما ننساش نكتبو صحيح كار ليميت ديال ان دو اكس 0 بلس سي موان لانفيني اي ليميت ديال موان اكس 0 بلس سي 0 اي ليميت ديال اكس اللي ثاني 0 بلس باش تقدر تبين لي على ان الشيء وصلتي ليه راه عادي. الوغ طلبوا مني l'interprétation graphique. L'interprétation graphique, on fait attention à quoi؟ المهم ديما هذا الشيء خصو يكون معلوم وعندك في دماغك ولدي وابنتي. دونك l'interprétation graphique اللي غادي نقولوا اشنا هي الوليدات؟ غتحضي مع اكس ال طون فيغ كوا وغتحضي مع شنا هي النتيجه اللي لقيتي. الا كان اكس ال طون فيغ ان كتلقى لانفيني اش كنقولوا خلاص سي دو اف admis une asymptote verticale d'équation x égale العدد وكتسكت. دونك هادشي معروف سي دو اف admis une asymptote verticale, bien sûr, d'équation. Quelle équation? D'équation x égale 0 ou qu'elle se coûte les branches infinies. La deuxième question, c'est la limite plus l'infini. Bismillah. Limite de f de x quand x tend vers plus l'infini égale limite de moins x plus ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini. Bien assis. Bien. Moins x. X tend vers moins l'infini, donc là c'est moins l'infini. Je ne vois pas moins. ln de x على x في الدرس عندك فوقال c'est 0. Moins l'infini plus 0 c'est moins l'infini. هنا اش خدمنا لا ليميت ديال الدرس ليميت ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini معروفة c'est 0. واضح؟ كنظن ان هذه الامور راها ولات من الواضحات. من بعد اش قالوا الوليدات؟ اسمعني مزيان هنا وحل معايا ودنيك. Puis montrer que C de f admet une asymptote oblique d'équation y égale moins x ou bien sûr هادشي فين غيكون plus l'infini. هنا الله يرضي على ولدي راه دويت عليها في الفيديو ديال البرونش انفيني. ملي كتكون عندك لا ليميت في الانفيني عطاتك الانفيني ياك وكيجيو هاد الناس وكيعطيوك ليكواسيون ديال لاسامبتوت اوبليك كيطلبوا منك تبين انها راه اسامبتوت اوبليك. تو سامبلومون سكو تي دوا فير تو سامبلومون حسب القاعده اللي دويت عليها تو سامبلومون خاصك تكتب لا ليميت ديال اف دو اكس موان داكشي اللي عطاو خاصك تلقى زيرو. دونك دابا ان بتي رابيل سمعوني مزيان هاد لا ديفينيسيون مهمه بزاف اللي باقي ما عرفهاش يسمعني اش غنقول. اسمع سي ليميت ديال واحد لا فونكسيون كيف ما بغات تكون هاد لا فونكسيون x est envers مثلا نقول بلس لانفيني ايغال بلس ولا موان لانفيني ماشي صفر. الا تحققت هاد لا كونديسيون ها هي محققه اول حاجه ليميت بلس لانفيني عطاتني موان لانفيني. اي اسمع لا دوزيام كونديسيون ليميت ديال اف دو اكس موان واحد المعادله ديال مستقيم ديما اكس تونفير بلس لانفيني لحقاش ديش فيها بلس لانفيني. الا كانت زيرو من حقك تقول alors la droite delta مثلا d'équation هادشي c'est un rappel خاصك تكون عارفه d'équation y égale هاد ax plus b هي h est une asymptote oblique. Une asymptote oblique lèche à c de f bien sûr. Asymptote oblique à C de f هادشي au voisinage هنا لحقاش دويت على بلس لانفيني غنقولوا voisinage de plus l'infini. بيان سور الا كنتي كتخدم في موان لانفيني ياك غدير موان لانفيني وغتقول au voisinage de موان لانفيني. دونك سا لا لو بتي رابيل سي فيني. هذا هو لو بتي رابيل اللي نورمالمون كيتقرا مع لي برونش انفيني واللي دويت فيه في لا دوزيام فيديو ديال لي برونش انفيني. ما عليناش هنا قال بوي مونطري كو سي اف ادمي اون سامبتوت اوبليك ديكواسيون y égale moins x. دونك انا تو سامبلومون يا ولدي غتمشي غتقول له عقت بيكم واش نقول ليميت ديال اف دو اكس موان ديك y اللي عطاوك تبع معايا كوم اكس طون فيغ بلس لانفيني. يعني غتقول ليه عقت بيكم سي لا ليميت ديال اش شنو هي اف هي موان اكس بلس
ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini moins شنو هي y اللي عطاونا في السؤال y égale moins x اذا moins x هذه هي ليكواسيون ديال الدروات اللي عطاونا واي واحد غيكون عارف على ان الليميت هنا عندي moins x هنا عندي بلس ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini وهنا عندي بلس x هذه مشات مع هذه اش بقات عندك اول حاجه بقات عندك الليميت ديال ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini واي واحد عنده ذره ديال العقل غيكون عارف على ان n بيكس على x بلس انفيني كتساوي 0 دونك ها هي كتساوي 0 اذا وصلت لهذا الشيء اذا هذا الشيء اللي مورا الموان لاحظ معايا الشيء مورا الموان هو ليكواسيون ديال لا سانكوت اوبليك ا سي دو اف هو 0 دو بلس انفيني دونك لا droite delta deux points l'équation y égale moins x est une asymptote يعني مقارب oblique لمن à c de f وفين هذا الشيء bien sûr هذا الشيء في الواقع au voisinage de quoi de plus l'infini. Donc, de cette façon, la fonction f غادي نكونوا ضبطناها من ناحية voilà ماشي asymptote vertical نور الهدى ماشي asymptote vertical بنتي نو asymptote oblique ديك الأولى x égale 0 donc ديك الأولى asymptote vertical mais هذه asymptote oblique. parfois كنشوف لي كومونتير ديال الكلمة معطل هذاك الشيء علاش الوغ نمشيو مع سيدي ها نعم étudier la position relative donc هنا la position relative les élèves كيسولوا على la position relative ها هي قدامكم alors donc هنا tout simplement qu'est-ce qu'on va faire tout simplement on va étudier cette position relative le plus important عندي في la première partie il y a les deux phrases الله يرضي عليكم في la première partie ديال ليكزامان ملي تخرجوا لو سين ديال جي ما تبقاوش تسوقوا لا الطابلو دو فارياسيون ديال جي لا حتى شي حاجه اخرى تسوقوا فقط لي ديرنيير فراز اللي كيتكلموا على لو سين ديال جي اعيد واكرر هذه العباره لي زيليف كيرجعوا ملي كيلقاو ملي كيبغيو يرجعوا للجي كيرجعوا للطابلو دو فارياسيون ديالها لا رجع لها دو فراز صافي انا نخليهم هنا مكتوبين باش ترد لهم البال هادو هما اللي كيهموني انا هما اللي كيهموني اش يهمني لو سين ديال الجي هو اللي كيهمني لاحظ معايا دابا هذه غير ملاحظه مهمه le plus important dans la première partie le fruit de la première partie ce sont ces deux phrases logiques alors maintenant نمشيو نعاود سيدي la position relative les élèves كيسولوا على la position relative وبغيو علم منها انا غنقول لهم c'est très simple ما معنى la position relative اسمع خير la position relative entre deux représentation soit ديال فونكسيون ولا ديال droite ماشي سوقي المهم ما بين جوج ديال الاشكال الهندسيه لا بوزيسيون ريلاتيف هي امتى هذا الشكل كيكون فوق هذا الشكل وامتى هذا الشكل كيكون تحت هذا الشكل داكور دونك لا بوزيسيون ريلاتيف شنو هي امتى كتكون مثلا لا كورب فوق من لا دروات وامتى لا كورب تكون تحت من لا دروات ملي كتقول ديك امتى كتقولوا على لا ديزابسيس يعني شنو هما لي زيكس اللي كتكون على قبلهم اف فوق ودلتا تحت من اف تحت من لا كورب وامتى وشنو هما لي زيكس اللي على قبلهم لا فونكسيون لا كورب ديال لا فونكسيون كتكون فوق من لا دروات داكور او تحت من لا دروات دونك هذه لا بوزيسيون ريلاتيف دونك لا بوزيسيون ريلاتيف اسمع دو سي اف اي دلتا الا سولوك هذا السؤال تو سامبلومون وليدي بنيتي غتقول اون فا étudier c'est très important هاد لا فراس بعدا مهمه بزاف تلصق في راسك on va étudier le signe de quoi اسمع de f de x moins y باش تعرف la position relative entre la courbe et la droite كتعمل la fonction moins l'équation de la droite وداك الشيء اللي خرج لك الا لقيتيه موجب على طول اذا سيد f فوق au-dessus la droite على طول الا لقيتي داك الشيء سالب على طول سي دو اف اي او دوسو لا دغوات على طول الا لقيتي شي يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب دونك تقدر واحد اللحظه تكون لا فونكسيون فوق من لا دغوات وفي واحد اللحظه اخرى تقدر تكون لا فونكسيون تحت من لا دغوات اون فا فوار ماتنون لو كان ديالنا بسم الله
f de x moins y. Alors, f de x moins y, نبداو بها معايا مزيان ماشي غادي نديرو دابا ان شاء الله. الوغ شنو هي f de x الوليدات؟ هي موان x بلس واقيلا وي سي بلس ln de x sur x moins x. انا غادي نتقل باش كلشي يفهمني اش كندير. لو بلوز امبورطون هو تشد الطريقه. دونك سي موان x بلس ln de x sur x moins مع موان عطيني بلس. كاين شي واحد يقول لي راه هادشي اللي درنا هنا. غنقول لك لا، هنايا on a calculé la limite وبغينا نلقاو زيرو. دابا nous ne sommes pas en train de calculer la limite, nous sommes en train d'étudier le signe ديال واحد الفرق باش نكون واضح معاه. égal ln de x sur x. ها هو الفرق. يلا اش كيبان الفرق؟ خاصك تدرس الاشاره ديالو. ندرسوا الاشاره ديالو سيدي. المقام اللي عندي باينه موجب. دونك كي فا ديفينير لو سين سي البسط. داكور؟ شكون يحدد الاشاره هو البسط. دونك لو signe de f de x moins y dépend, يتعلق de celui de ln de x. وما تقولش لي انا شي واحد فيكم باقي ما عارف لو سين ديال ln de x. تبع معايا. الوغ اي واحد فيكم غنعطيه يقول لي عطيني الطابلو سين ديال ln de x غينوض معنا سيدي ويعطيني الطابلو سين بكل بساطه. تبع معايا مزيان. شوف اش غندير. اللي غيشوف لا بوزيسيون راسي بور لا بروميير فوا خاصو يخدم ماشي بالورقه والسين. اكس من 0 بلس لانفيني. هنا معنا سيدي لا بارتي المسؤوله على الاشاره هي ln دو اكس. فين كاين عدم ln دو اكس؟ في هنايا ln دو اكس لي بوزيتيف، هنايا نيجاتيف، هنا بيان سور ما عندناش زيرو. هنا شنو غنكتب؟ f دو اكس موان y. ملي غيكون البسط ديالها سالب حتى هي سالبه، ملي غيكون البسط ديالها موجب حتى هي موجبه، وملي غتنعدم البسط ديالها حتى هي غتنعدم بيان سور. دونك هنا اسمع علاش غنكتب لا بوزيسيون relative de la courbe C de f et مستقيم دلتا. ملي كيكون الفرق سالب شوف باش غادي نكتبها ولد الحاج ركز معايا. كنقول لهم في الانترفال 0 1 سي دو اف مسكينه جات تحت من لا دروات اي او dessous de delta. الفرق سالب. وملي كتكون الفرق موجب دابا شنو واش غنقول لهم؟ سي دو اف جات فوق من دلتا اي au-dessus de delta. D'accord? Donc, هنا هذه هي لا بوزيسيون ريلاتيف. إذا الفرق بيناتهم كيساوي زيرو، أنت عارف أنا عارف إذا كان الفرق بيناتهم كيساوي زيرو، إذا ضروري هاد الشكلين بجوج تقاطعوا. دونك هنايا راه كاينه واحد البوان دانترسيكسيون. هنايا كاينه بوان دانترسيكسيون entre la droite et la courbe. دونك هاد لو بوان شنو هو؟ ما فيها باس نقول لهم تقاطع. هاد لو بوان نسميو لنا سيدي ا باغ اكزومبل، الاوفسول ديالو هو واحد، والاورتو ديالو ملي غنجيبو غنحسبو الصوره ديالو باف. ناقص واحد الان ديال واحد على واحد، الان ديال واحد ديال زيرو مشات بقات ناقص واحد. هنا راه غير حسبت الصوره ديال واحد بلا فونكسيون ال. هاد لو بوان هذا شنو هو؟ هذا ابارتيان لسي دو اف التقاطع ديالو مع دلتا. هاد القضيه راه غير زدتها نخلوها لكم. مثلا قال لك ايتيدي لانترسيكسيون، سمعني مزيان، دو لا كورب افيك لا دروات، ما غدير والو، غدير اف دو اكس عطيني موان ايكغيك وغتخلي لي انت غتساوي زيرو. غتلقى هاد النقيطه بدون ندير بوان دانترسيكسيون. دونك شنو هو البوان دانترسيكسيون؟ ملي كتكون اف دو اكس كتساوي اف دو اكس كتساوي ايكغيك، الا خدمتيها غتلقى الحل ديال المعادله هو واحد، غتحسب الصوره ديالو بالداله اف، غيعطيك احداثيه ديال النقطه اللي هي التقاطع ما بين la courbe et la droite. Je crois que ce que j'ai dit est clair. Donc il suffit ان الانسان يركز في هذا الشيء، يعاود يخدمو بيدو وياخذ لي برانسيب. الله يرضي عليكم لي برانسيب. الوغ بقات لينا لا كيسيون 4 et la question 5. غادي نشوفوا لا كيسيون 4 اش كتقول. calculer f de 1. دونك هذه هضره خاويه. f de 1 سي ديجا اللي حسب دابا
واخا هاد لا كيسيون مطلوباش انا غير زدتكم هاد لا كيسيون باش ندير التقاطع تعرف واش غدير f de 1 c'est moins 1 plus ln de 1 sur 1 alors ln de 1 c'est 0 قاعد عندي moins 1 et dresser le tableau de variation باش نحط tableau de variation ندرس الاشاره ديال f prime ها هي f prime باقا عندنا هنا on a سمعني مزيان on a f prime de x égale g de x sur x carré donc إلا لاحظتي هذه على أساس أنها f prime اش غادي تقول لي من ناحية الإشارة ديالها المقام موجب donc x carré est positif donc le signe de f prime dépend de celui de g de x وهنا الله يرضي عليك في هذه اللحظه في الامتحان ردوا البال في هذه اللحظه اللي كيهمك ما كنخليش معلق بلاش اللي كيهمك في لا بروميير بارتي هي ما هي اشاره جي شنو هي الاشاره ديال جي لاحظ معايا خويا الله هذا الشيء كيفاش داير من 0 ل 1 بوزيتيف من 1 بلس لانفيني نيجاتيف دونك الاشاره ديال جي غتكون واضحه عندك نورمالمون فاش لا بروميير بارتي غتجي هنا وغتقول ليه تو سامبلومون d'après première partie ها هو لو سين ديال جي غنحط لو سين ديال جي غادي ناخذ منه لو سين ديال اف بي و ابخي غناخذ لي فارياسيون ديال اف الوغ دونك اش قلنا هنايا غادي نحط اكس هي الاولى بيان سور ها هي اكس نعم اسيدي اكس عندنا كتلعب من 0 بلس لانفيني لو سين ديال جي هو اللي غناخذ منه لو سين ديال اف بريم وملي غناخذ لو سين ديال اف بريم نورمالمون غنعرف لي فارياسيون ديال اف جي دو 1 الى عقلتو في لا بروميير بارتي سي 0 إلا كانت لاحظ معايا هادشي باقي مكتوب ما بغيتش نمسحو باش تبقى حاضر من 0 ل 1 إلي بوزيتيف دونك هنا بوزيتيف دونك هنا إلي نيجاتيف داكوغ ها هي اف بريم غتاخذ من هذاك الشيء كما هو بيان سور 0 مغضوب عليه إذا إلا عندك هذا الشيء شنو هو لي فارياسيون ديال اف إلي كروسونت إي إلي أبخي ديكروسونت مازال نحسب ليماج ديال 1 اللي هي موان 1 ها هي لا ليميت في 0 بلس ديال اف ها هي قدامنا سي موان لانفيني غنجي هنا وغندير موان لانفيني لا ليميت ديال اف بلس لانفيني ها هي قدامنا حتى هي موان لانفيني ها هي داكوغ دونك هنا الوليدات تو سامبلومون هنايا حطينا لو طابلو دو فارياسيون ديال اف بكل بساطه اعيد اف بريم هي جي على اكس كاري الاشاره ديال اف بريم هي الاشاره ديال جي دابخي لا بروميير بارتي جي الي بوزيتيف ايسي الي نيجاتيف ايسي اف بريم ورثات منها لو سين اذا اف كرواسون ديكروسون هاد المسائل راها واضحه وبينها بقات لا ديرنيير كيسيون وليدات هي لو تراساج دو لا courbe le traçage de la courbe je vais essayer de le faire ici et vous allez voir une chose لاحظ معايا اش غادي ندير عندي سان سي لو تراساج دو لا كورب غنلاحظ ان اف من موان لانفيني حدا الى حيحات الى طلعات موان 1 ومن موان 1 تبقى موان اذا توت لي فالور دو اف ils sont نيجاتيف هيا عطيني فالور ماكسيمال نيجاتيف اذا هاد اف ديما تحت من الصفر هانتوما كتشوفوا الى حيحات الاف عباد الله كتطلع لموان 1 اذا هذه ماشي فالور ماكسيمال نيجاتيف سيتادير هاد اف اللي توجور حتى هي inférieur à 0 كيف ما بغا يكون x من 0 بلس لانفيني f اللي توجور نيجاتيف داكوغ اذا هادشي غيخليني في الراس ديالي لاحظ معايا اش غندير غندير لا كوب غندير طالبون لو روبير غنحط لو روبير ديالي ها هو وما غنتصورش الفوق من الزيرو غادي نتصور فقط لتحت ياك غنتصور فقط لتحت لاحظ معايا هنا بيان سور سي لاكس دي زابسيس هنايا غادي نعمل 1 ليماج ديالو شحال سي موان 1 اللي قلت لك موان 1 غنلاقي هاد 1
مع هاد الموان هنايا عندي ان فالور ماكسيمال. شوش غندير فيها une tangente horizontale. C'est une valeur maximale. D'accord. هنا عندنا واحد لا دغوات مخرجه عينيها فينا اللي هي y ايكال موان اكس. الا جيت انا وياك وقلت لك الله يرحم الوالدين بغيت نرسم هاد y ايكال موان اكس. y ايكال موان اكس، اذا هادو عددين متقابلين. الا كانت y هي 0 بعدا حتى x راه هي 0. y ايكال موان اكس. دونك هنا شوف معايا هنا y ايكال موان اكس. بغيت نرسم هاد المستقيم كاع ما تخشيش دير هاد الطريقه. ها x ها y. إذا كان x هو 0 عوض حتى y هي 0. إذا كان x هو 1 عوض ناقص 1 مع إذا كانت x هي 1 إذا ناقص 1 هي y. إذا غنقدر باش نبقيتها 0 0 0 0 et 1 moins 1 هي هادي شتيها. دونك لا droite ديال y إيكال موان x هي هاد droite y إيكال موان x. صافي متفقين اسيدي. ورد معايا البال دابا كيفاش غادي نتابعوا لا بوزيسيون ريلاتيف من 0 1 لا كورب تحت من لا دروات اها، ومن 1 بلس انفين لا كورب فوق من لا دروات. ها حنا غنشوف بسم الله. ا droite de 0 لا فونكسيون عندها اون اسامبتوت فيرتيكال ها هي ليكواسيون x ايكال 0. دونك هي لاكس دي زوردوني هو x ايكال 0. À droite de ce 0, la fonction j est même moins l'infini, elle est pas là. الهدف ديال توصل لهذا لو بوان اللي هي الماكس. دونك هي طالعه من هنا هوب هي جات لهذا لو بوان اللي هو الماكس. ولاحظ معايا في 0 1 بوحدها خرجت في 0 1 انت 0 1 لا كورب جات تحت من لا دروات. ها لا دروات الفوق ها لا كورب جات تحت منها. اذا الزرق تحت من الكحل. مورا الواحد اش وقع؟ مورا الواحد لا كورب ولات فوق من لا دروات. اذا سير راح هاي فوق منها. هنا عطيني واحد الملاحظه اللي غادي عطيني راه كاين واحد بوان دانفليكسيون. شنو هو الاصول ديالها؟ هو اكس بو 3 دومي. اكس بو 3 دومي هي 4,5 تقريبا. ها اذا كانت هذه هي 1 هذه هي 2 ها 3 ها 4 ها 5. دونك تقريبا كاين هنا اكس بو ديال 3 دومي. شنو هي الصوره ديالها؟ حاسبينها هي موان 4 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. دونك غنحاول نلاقي هذه مع هذه. هانا غنفهم هنايا ان بويسكو سي بوان سي ان بوان دانفليكسيون. دونك من هنايا غادي نكمل الطريق ديالي يعني فوق من المستقيم. انا وصلت للبوان دانفليكسيون. اش غيطرا من بعد؟ غادي نمشي غنبدل لا كونكافيتي ها بوان دانفليكسيون. دونك باش نتموا هذه مع اش؟ مع لا دغوات ليكواسيون x y égale moins x. Donc avant 0 1 la courbe تحت من لا دغوات. مورا 1 لا كورب ولات فوق من لا دغوات. دونك بحال زدت فيها شي شويه ما فيها باس نعملوا ليها غير بحال هكا تكون ان بو ليجي بحال هكا. والبوان دانفليكسيون هي تبدلات. هنا لا كورب الي كوم سا ابخي غتولي كوم سا باش تمشي مع لا دغوات ديالها جوسكا لانفيني بيان سور. الوغ نتمنى ان هذا ليكزامان اللي خدمنا دو ا زد ديال 2011 يكون حتى هو مفيد ويكون حتى هو يعطيكم من جديد. نتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق في الامتحانات ديالكم. نتمنى ان شاء الله انكم تخدموا بواحد العقلانيه بواحد الرزانه. كل كيسيون اش خاصني ندير فيها نرتب الامور ديالي. ملي كتطلبوا مني نحسب الليميت خصني نكون ديجا عارف الليميت عارف لي فورم ديتيرميني. سيرتو ما عمركم ما تبدلوا الشكل ديال الليميت حتى تخرج لكم فورم ديتيرميني. وإلا بدلوا لكم وسط لا فونكسيون بدلوا الشكل باش مكتوبه الداله عرفوا ان لا ليميت جايه تحسب بداك الشكل الثاني ماشي الشكل الاول. لا بوزيسيون ريلاتيف فوزافي ليكزومبل قدامكم. لا كورب اونكور اون فوا حنا رسمنا اون كورب. ما تنساوش هذا لو بتي رابيل اللي قلت عليه فريمون الي تري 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 امبورطون. الا كان لا ليميت فلان فين عطات فلان فين وجاو معطاو ديجا وحكموا عليه واحد المستقيم وبين لان سانفوتوبليك ما عليك تو سامبلومون تحسب لا ليميت ديال لا فونكسيون موان ديال لا دغوات باش تلقى زيرو باش تقول لهم لا كونكليزيون. نتمنى ان شاء الله اننا نكونوا قد ساعدناكم انكم تفهموا بزاف ديال المسائل. الله يوفقكم والله يكمل عليكم بالخير ان شاء الله. على بروشين ان شاء الله. باي باي.